من مال الله، مرتي مريضة وبدها هالدواء وما معي حق وعمول معروف. إيه ليك مصاري نقدي ما معي، بس بشوف لك إذا مرتي عندها مثل هالعلبة، لأنه بظن إنه مرتي بتاخذ مثل هالدواء. يلا لحظة. شيري ليندا، عندك مثل هالدواء؟ لأنه في شي حد برا عم بيشحت دواء لمرته. ايه بجرور الكومودينا حتى تختفي علبة، اعطيه اياها. ايه دخلك لشو هالدواء شيري ليندا؟ هيدا الدواء بس روح كزدورة مع صحباتي أو بس سافر بالطيارة باخد حبة منه تمدوخ. للدوخة. اتفضل، مرتك حظها حلو لأنه مرتي كمان بتدوخ وبتاخد من هالدواء قبل ما تروح شي كزدورة. لك لا، مرتي ما بتدوخ، هودي حبوب منع الحمل. إيه أنا بدوخ.